بابا حسن ايش بيك؟ ماكو شيء. ما بي. بردان هسه يخلوا لك شو اسمه بطانيات. ما خايف انا. ما يخالف. من اول ما خايف بس ما لا. يلا لا تدير بال، لا تدير بال سبع. خليه لا تدير مجمده. بال. السفله. لا تدير بال سبع. السفله مخليه مجمده. انواع التعذيب ما بقى صدام بعد شيء. انا ايش بيه رجال خليه. يلا بابا يلا لا تدير بال. ماكو حسن شيء. يريد يحط لك مغذي. ماكو شيء. يلا سبع مغذي يحطوا لك. يلا انت بطل. خلي ذول الجبناء هذا تصرفاتهم، خليهم خليهم. هسه بابا هسه يودوك فوق، هسه يودوك فوق. يلا سبع. هاي الابره هسه تهدى تنام، ماكو شيء. ها بردان؟ تيجي تنام؟ يلا نام نام نام. يلا نام. هسه بطيك حسن انا يمك ما اروح. يلا احنا كلنا يمك، كلهم الولد يمك، ذول الدكاترة الممرضين ذول الناس كلهم الطيبين يمك.